دخلت امرأة غريبة إلى القاعة وقالت: كيف تبتسمني لريم المعلمة؟ أعلم أنني قبيحة وسمينة ومظهري ليس كبقية الأمهات، ولكن أنا أظل أمك، وما كان عليك حرمني من هذه اللحظة السعيدة التي ما كنت أنتظرها. مسحت دموعها ولمحت المعلمة ترتدي عبايتها. لحظة، أخذت مكاني ولبست عبايتي المفضلة أيضا. علي! وركضت وخلعت منها العباية. أنت من اليوم فتأخذ مصروفك من أمك الجديدة، ولتغسل لك كرسونك الأصفر النتن.